أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أحصاهم وعدهم عدا. الله ما شاء الله. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. ما شاء الله. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به بارك الله. بارك الله. ما شاء الله. أحسنت وأجملت. ما شاء الله. الله. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الله سبحان الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى
إذ رأى فلما أتاها نودي يا موسى. ما شاء الله ما شاء الله. إني أنا ربك فاخلع وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. ما شاء الله. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله أجمل.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. ما شاء الله. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. الله علمكم. وما تلك بيمينك يا موسى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري قال رب اشرح لي صدري ويسر لي
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما شاء الله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله ما شاء الله بارك الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. اقرأ وربك الأكرم. ما شاء الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाहु अहसन जज़ा। ये थे फजीलत शेख क़ारी मोहम्मद उमर साहब।